حتى انت ملي كتكون بوحدك ما كتقدرش تبقى جالس وما دير حتى حاجه. ملي كتبغي تنعس ما كتقدرش تمشي تنعس بلا ما تصنت لشي حاجه او تبقى شاد في يديك التليفون حتى يديك النعاس. الجواب ماشي هو انك باغي تبقى مشغول، ولكن الجواب هو انك كتهرب من داك الصوت اللي كيبرز في كل مره كنتي بوحدك وما كدير حتى حاجه، الصوت اللي كيفكرك باخطاء درتيها او احداث الماضي، او كيفكرك باخطاء اللي ما عندك فيها حتى مسؤوليه، الصوت اللي كيردك انت هو الشيطان، الصوت اللي كيحملك المسؤوليه الكامله لاي خطا تدار، سواء كانت عندك المسؤوليه فيه او لا. هذا الصوت هذا صوت مرعب جدا، ولكن باش اننا نتخلصوا من هذا الصوت ماشي نتخلصوا منه بالهروب، حيت كل مره هربنا منه زادت قوه، ولكن الحل هو اننا نواجهوه بانه في كل مره غادي نواجهوه باننا في كل مره غادي يعرض لينا اخطاء درناها، كنرجعوا لنفس المرحله وكنحاولوا نجبدوا من ديك المرحله حوايج مزيانين درناهم او امور اللي كانت مزيانه وكنا السبب فيها. بهذه الحاجه كنكونوا درنا واحد التوازن ما بين الذكرى اللي غيذكرنا بها الصوت وما بين الشعور ديالنا النفسي، وهنا كنكونوا بدلنا المشاعر الخايبه بمشاعر زوينين، وكانت عندنا نظره واقعيه لراسنا وقدرنا نتغلبوا على داك الصوت بلاص ما نهربوا منه.